السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي المغاربة، المهم انا اليوم غادي نهضر، انا اي حاجة كضرني في الخاطر خصني نهضر عليها، واللي دار الذنب تيستاهل العقوبة، اللي خلاه في الحرف تيتحاسب عليه، ياك. واليوم اخوتي غنهضر انا على هاد بن نسنس اللي ذبح الكلب وعيد بالكلب. اي من حقكم تنوضوا، هادشي اللي دار ماشي مزيان، يعني هادشي هذا كيسيء لواحد العيد اللي هو عيد كبير وعيد ديال سيدي ربي وعيد اسلامي. نتو كلكم الجمعيات ونتو كاملين كتحاربوا في هاد السيد، باغيين تغرقوه في الحبس، ياك. واللي دار الدم كيستاهل العقوبة، حنا تنقولوها تنعاودوها، ولكن راه ماشي، راه شي شنو قالك، منين تطيح البقرة تيكثروا الجناوه. هذا هو المشكل اللي عندنا في المغرب حنايا، ملي كطيح البقرة تيكثروا الجناوه. اذا دابا هاد بن نسنس هو اللي كلا اللحم ديال اللي ذبح الكلب وكلا الكلب. وفينا هما هادوك اخويا اللي تياكلوا اللحم ديالنا حنا، اللي تياكلوا لحم البشر، اللي قهرونا، الفاسدين اللي كلاونا في هاد البلاد، اللي كاين اللي ما لاقي مسكين حتى ما ياكل، اللي كاين اللي كلاو ليه رزقو، كاين اللي داو ليه ديالو. منا حنا وجبد، انا امي كلاو ليها رزقها، انا امي داو ليها رساتها ورماتها الزنقة. ايه امي كلاوها لحم وعظم ورماوها الزنقة. ماشي غير امي، بزاف ديال الناس ما تيهضر عليهم حتى واحد. وحنا خويا راه حنا راه اللحم ديالنا كليتوه لنا في هاد البلاد هادي. وانتم ما بان لكم دابا عا بالنسنس كلكم نطو، كلكم جمعيات وتتحاربوا باغيين تغرقوا السيد في الحبس. والحبس راه ما تبغيش لعدوك، واللي تيبغي الحبس لشي واحد الله يعطيه ليه. وراه هادي هي الهضرة اللي غنقول لكم انايا، راه حشومه بالنسنس، راه ايه دار واحد الذنب من حقه يتعاقب عليه، ولكن ما تنوضوش كاملين، ماشي كلشي ضدو. هو تا هو راه مغربي، تا هو ولد بلادنا، يعني ماشي شي واحد اللي هو ولد بلادنا غلط يستحق عقوبه، ولكن ماشي كلشي غينوض. كاع الجمعيات ناضوا، هذا جاي من هنا، هذا جاي من هنا، هذا جاي من هنا. نتوما كلكم ضد بالنسنس، ما بان لكم نتوما بالنسنس، ما بانش لكم اللي تياكلوا اللحم ديالنا حنا. هادوك ما يتشدوش، هادوك حلال عليهم ياكلوا اللحم ديال البشر، حلال عليهم اللحم ديال المغاربة، الرزق ديال المغاربة، هادوك حلال عليهم. واخويا كنتو غتبقاو تحاسبوا عباد الله، حاسبوا كلشي، ماشي دي بحلال ودي بحرام. على حيت بالنسنس ما كاينش اللي يدافع عليه وما عندوش اللي يوقف معاه، ياك، وما عندوش حصانه، ياك. واخويا وخوتي المغاربة، راه شي تنشوفوا في هاد البلاد، حنا راه بغيناكم تحاسبوا هادوك المسؤولين الفاسدين اللي كلاو رزق المغاربة، اللي كلاو اللحم ديال المغاربة، اللي كلاو الدم ديال المغاربة، هادوك بغيناكم تحاسبوهم وتشدوهم وتحكموا عليهم. كيضربوا الملاير ديال الملاير ديال الملاير ديال الملاير، ما عمو تشد فيه شي واحد. كيمشيو لاوروبا يعيشوا ملوك، واحد تيدير خطا بسيط، فقير مسكين درويش ما عندوش، كتكبوا عليه كاملين، اي جمعيات كاملين. بالنسنس جاي المحكمة تابعينو باغيين تغرقوه، راه حشومه. الحبس ما تبغيش لعدوك، واللي تيبغي الحبس لشي واحد الله يعطيه ليه. باش نقول لكم اخوتي المغاربة، راه حنا راه ما كاينش عا بالنسنس في هاد البلاد، كاين بالنسنسات هما اللي تياكلوا اللحم، ما تياكلوش اللحم ديال الكلاب، كلاو لينا لحمنا حنا، كلاو اللحم ديال البشر، كلاو لينا رزقنا. فينا هما هادوك؟ شدوهم تا هما وحاسبوهم، وتا هما يتبعوهم جمعيات، جمعيات الفساد وجمعيات وزيد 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 وزيد. ولا بان لكم عا بالنسنس، حيت بالنسنس مسكين حويط قصيور، وهادوك اللي تيضربوا الملاير وتياكلوا في اللحم ديال البشر واللحم ديال المغاربة والرزق ديال المغاربة، هادوك ما تقدروش تهضروا عليهم. والمهم نتمنى ال message يوصل، نتمنى ال message يوصل. راه ال message مفهوم. راه ما كاينش عا النسنس في هذه البلاد، راه كاين بزنازات في هذه البلاد اللي كلاو لحمنا وكلاو لحم والدينا وكلاو رزقنا وما شفنا من هذه البلاد والو. وراه هذوك الفاسدين هما اللي خصكم تشدوهم، وخص دوك الجمعيات اللي نايضين عاو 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 يتبعوا هذوك الفاسدين الكبار اللي كلاو رزق البلاد ورزق الدولة ورزق الشعب. هذوك هما اللي خصكم تهضروا عليهم. وقطع، الله يجيب الخير. هانتوما ديما هكا يبان لكم على الدرويش على الحيط القصيور. سيروا اخوتي، اش نقول لكم، عند الله ان شاء الله ونتحاسبوا.